الإدارة أستاذ أحمد الراشدي، نرحب بك. أبو سالم، أبو سالم، اليوم الإعلان عن اللعيبة، موسم استثنائي، جمهور بنياس، كلمة تقولها عن هذا اليوم الإعلان عن اللعيبة المحترفين ورسالة توجهها لجمهور بنياس. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء أرحب باللاعبين الأجانب والمواطنين في نادي بنياس، وأتمنى لهم يعني موسم رياضي موفق إن شاء الله، والاعتماد على الله وعليهم. هذا الهم، هل بنياس كلهم وراكم إن شاء الله. رسالة توجهها لجمهور بنياس في بداية الموسم. والله الرسالة لجمهور بنياس مؤازرة الفريق محتاجكم. ما في فريق ناجح إلا وراء جمهوره، وراها جمهور يثبت من درجات في الخير وفي الشر، وهذا اللي نبغيه من هالبنياس. نرحب بك العضو مجلس الإدارة سعادة مسلم سيل كثيري، كلمة تقولها عن اللعيبة الأجانب. والله الحمد لله توفقنا في اللاعبين من ضمن الخيارات او اللاعبين اللي كنا نتابعهم من فترة انهم يكونون اضافة لنادي بنياس ضمن احتياجات الفريق طبعا، ورؤية المدرب للفترة القادمة والاستحقاقات القادمة طبعا مع الفريق. الحمد لله توفقنا مع اللاعبين اللي اليوم استقطبناهم ووقعنا معاهم، بالاضافة للاعبين اللي قدامهم طبعا المواطنين اللي موجودين يكونون كفريق واحد ان شاء الله، واضافه ويطلعون بالصوره اللي هي ترياها جمهور بنياس طبعا والناس المحيطين واسره نادي بنياس باسم نادي بنياس الفتره القادمه ان شاء الله. ما نتابعهم في اسبوع ولا اسبوعين ولا في شهر ولا شهرين، في عندنا داتا بيس، في عندنا لاعبين مراكز معينه نتابعهم من ناحيه السي فيات اول توصل عندنا، نتابع مباريات، سكاوتنج تيم، فريق كامل، فريق عمل يحلل ويقيم ويشوف في كل مركز شو اللاعبين الموجودين وشو اللي اللاعب السكيلز ماله ولا الميزات ماله تكون تندمج او تكون نحتاجها في نادي بنياس. يمكن اليوم نحتاجها، يمكن لاعبين، وفي لاعبين يمكن ما نحتاج، موجودين عندنا اسامي موجوده ومغيمين ونتابعهم بين فتره وفتره. اذا طرنا اي شيء او احتاجنا اي مركز معين يكون في عندنا باك اب. يعني هذا الشيء من نوع الروتين ومن نوع السكاوتنج تيم عندنا، والحمد لله متوفقين في هالشيء. كابتن، مباراتنا قادمه مع الشعب، رساله مدام فواز عندنا هني، رساله تقول اللعيبه. انا يمكن ما خليتني بديت دخلت في موضوع اللاعبين، اول بغيت ابارك لابو ذياب المولود ان شاء الله، ربي يوفقه ان شاء الله ونشوفه موجود ان شاء الله بلاعب بنياس هو واخوانه ان شاء الله. حبيت ابارك له عشان كذا قلت ترى ابغى يجلس مع فواز عشان تكون هذه الجذبه. نتمنى له التوفيق ان شاء الله والذريه الصالحه ان شاء الله يا فواز، وربي يوفقك ان شاء الله. طبعا احنا شوف اللاعبين هم عارفين والله العظيم، نتكلم عندهم ومره ما قد تكلمنا، يمكن هم عارفين شو اللي بخاطرنا واحنا عارفين اللي شو في الخاطر، وهدف واحد، فريق واحد، هم في ملعب احنا يمكن احنا برا، بس اخر اليوم مجموعه ومنظومه واحده وهدف واحد دائما الفريق هذا. والحمد لله احنا واثقين كل الثقه في كل اللاعبين الموجودين من المواطنين واي لاعب انضاف لهم من لاعبين اجانب. الحمد لله بيئه نادي بنياس واللاعبين الموجودين عندنا الحمد لله تزخر باللاعبين الموجودين، واللاعبين الحمد لله يستقبلون اي لاعب يجيهم كاضافه ويفيد الفريق. اليوم هدف واحد لمصلحه عامه، وهذا الحمد لله اللي متعودين عليه هنا في نادي بنياس مع الفريق ومع اللعيبه. ورسالة توجهها لجمهور بنياس. جمهور بنياس اكيد، جمهور بنياس ما يحتاج رسائل طبعا، فيهم الثقه وفيهم نتريا منهم الاكثر طبعا. الفريق بحاجه لهم، الفريق بدون جمهور احنا نقول نطالب ونبغى الفريق يسوي، لكن الفريق يوم ما يكون عنده جمهور ولا ما يكون حاضر الجمهور في السره والضره الفريق يمكن يجتهد، لكن الداعم الاول دائما اللي هو الجمهور. ونتمنى تواجدهم ان شاء الله مع الفريق، وهم كلمه حق ما نهضمها، الجماهير دائما اللي موجوده متابعه وموجوده مع الفريق دائما بين فتره وفتره، بس نبغيهم يزيدون شوي الرتم. يعطيك العافيه ابو سهيل. بنياس يوتيوب، مبروك على المولود ان شاء الله، وكلمه تقولها مباراتنا الجايه مع الشعب. بسم الله الرحمن الرحيم. اعتقد الاداره ما قصرت، وفرت لاحتياجات الفريق نواقص الفريق. وحين طبعا الكره في ملعبنا احنا لاعبين، ونحن اخواني اللاعبين كلهم مركزين وجاهزين لبدايه الدوري. بس نحن طبعا نتريا اللاعب رقم واحد اللي هو الجمهور، واعتقد نتمنى نشوف جمهور بنياس. انا اتمنى اشوف جمهور بنياس اللي كان في نهائي الكاس 2011 صراحه يملى العين والله. نتمنى نشوفه ان شاء الله المباراه الجايه والمباريات كلها الجايه في الدوري الثنائيه. مباراه الشعب نحن نبغى الموسم كامل مو بس الشعب. يعطيك العافيه. يلا عافيك. ومشكور، موفقين ان شاء الله. كابتن، نرحب بك. اول شيء اول مباراه السماوي وبدايه انطلاقه مع الشعب، ورساله ثانيه توجهها للجمهور بنياس. الله يحييكم. في البدايه بسم الله الرحمن الرحيم، اتمنى في بدايه الموسم التوفيق لي انا واخواني ان شاء الله، نظهر بصوره جيده ان شاء الله في انطلاقه الدوري اللي هي اول مباراه ان شاء الله باذن الله. والشيء الأهم من كل شيء يعني وجود جمهور بنياس
في أول مباراة يعني يكونوا معانا. أتمنى يكونوا موجودين معانا ويساندونا بإذن الله. شكرا يا كابتن. الله يسلمك، الله يعطيك العافية. كابتن محسن رحب بك. اول شيء بدايه موسم استثنائي، كلمه توجه لاخوانك اللعيبه في مباراه الشعب والجمهور بنياس. بسم الله الرحمن الرحيم. اتمنى ان شاء الله هالمباراه نكون فتحه خير ان شاء الله في الموسم هذا ان شاء الله، ونقدم افضل اداء وبدايه تكون ان شاء الله قويه ان شاء الله نادي بنياس. ان شاء الله نحاول نحقق اي شيء، يعني اي انجاز نتمكن من تحقيقه ان شاء الله من البطولات الاربعه، ونوصل شيء يرضي الجمهور نادي بنياس اللي اتمنى ان شاء الله حضورهم في مباراه الشعب، وان شاء الله تكون بدايه قويه مع موسم اقوى ان شاء الله مع بنياس. ورساله توجهها لجمهور بنياس في مباراه الشعب اول مباراه. اتمنى حضورهم ان شاء الله في اول مباراه، يحضرون بكثافه اكبر، لان بالعكس هم الحافز الاول للعيبه في الملعب. اعتقد هم سر اي بطوله او سر اي انجاز راح يكون ان شاء الله. عفوا.